Useful Animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسف الأنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. إن أمنية معظم المتزوجين في هذه الحياة هو أن يرزقهم الله الأولاد، فالمال والبنون زينة الحياة الدنيا. ولكن هل علم الزوجان أن هناك مسؤولية التربية لأبنائهم ستكون ليست سهلة؟ وسنتعلم في هذه الحلقة بعض النصائح من الكاتب شيريل إروين، والتي ذكرها في كتابه دليل تربية الصبيان. غالبا عندما يرزق الزوجين بالصبي تكون هناك مسطرة من الخيارات للطريقة التي سيتعاملون بها مع الصبي. في طرفها الأول سيتعاملون معه بطريقة الاهتمام المبالغ فيه والتدليل المستمر، والذي سينعكس على سلوك الصبي بأن يكون أناني، لا يحترم الكبير، لا يستطيع أن يكون صداقة مع الآخرين. والطرف الثاني من المسطرة هو الإهمال للصبي وعدم فهم احتياجاته في مراحل طفولته، والتي ستنعكس عليه بعدم الشعور بالأمان والانطواء والخوف من كل شيء. وللبحث عن التربية السليمة المنضبطة عليك أن تكون في نصف المسطرة. الصبي يحتاج من الوالدين جذور وأجنحة، فالجذور حتى يستطيع في أي وقت أن يعود إلى المنزل والعائلة ليجد الحب والتقدير والراحة، أما الأجنحة فيحتاجها للطيران والاستقلال في حياته. أول محور للتربية: تحضير نفسك لتربية ابنك. تأكد تماما أن الصبي وهو صغير مستعد للتعلم والتقليد والتعايش. عادات الوالدين والبيئة التي ستوفرانها له سيكون لها أثر قوي على شخصيته، ومن الضروري أن يعود الوالدان للماضي ليعرفوا كيف كانت طفولتهم، ما هي الأمور التي أثرت عليهم إيجابا فيستخدموها للتأثير على ابنهم، وما الأمور التي أثرت عليهم سلبا فيبعدوها عن ابنهم. المحور الثاني: الاتفاق على قواعد للبيت. من الخطأ أن يضع أحد الوالدين قواعد معينة والثاني يكسر تلك القواعد، فهذا سيؤثر على شخصية الصبي بأن تكون شخصيته غير منضبطة. وأيضا من الخطأ أن تطبق القواعد على صبي دون الآخر، فهذا سيسبب وجود فجوات بين الصبيان. المحور الثالث: معرفة احتياجات الطفل وطريقة التعامل الصحيح معها. ليس كاف أن تحب ابنك، لكن لابد أن تعرف لغة الحب التي يتأثر بها حتى تطبقها معه. ومن المهم أن يكون الحب بحكمة، فليس من الصحيح أن تعطيه كل ما يريد بسبب تأثير حبك له، أو تمنع عنه كل شيء بدافع الخوف عليه. وأن يكون الحب أيضا ممزوج بالقدرة على النظر للعواقب طويلة الأمد. ومن الخطأ الكبير أن يكون الحب مشروط، فمهما حصل من الابن لابد أن يكون متيقن وضامن وجود مكانه وسط العائلة. لابد أن يشعر بالأمان في هذه النقطة بالذات. حاول يوميا أن تشجعه وأن تسمع منه، وتخصيص وقت يومي لتنمية مهاراته فيما يحب. وبخلاف الشائع، فالصبي يحتاج للحب والحنان أكثر من البنت، لأنه غالبا الصبي لا يستطيع أن يعبر عن مشاعره ولا تظهر عليه. المحور الرابع: معرفة المعتقدات المؤثرة على السلوكيات. بعض الأحيان نجد الصبي يقوم بعمل أخطاء أو أمور يعلم أنها تزعج الوالدين، مثل الاعتراض على الطعام أو عدم الأكل، التعمد في رمي الأوساخ على الأرض، أو المشاجرة مع إخوته. وغالبا تكون ردة الفعل ضربه أو الصريخ في وجهه أو حرمانه من اللعب. لكن لو علمنا أن سلوكياته هذه تكون سبب لإهماله وعدم الاهتمام به، وما يفعله من سلوك خاطئ يريد أن يلفت انتباهكم له والاهتمام به. من طرق الاهتمام بالطفل: أولا، وضع وقت خاص للجلوس معه والسؤال عنه وبماذا يفكر واللعب معه. ثانيا، عند انشغال الأم بتنظيف البيت تحاول أن تجعله يشاركها أعمالها، مثلا بتنظيف غرفته أو الاهتمام بأخيه الصغير واللعب معه. ثالثا، وضع حدود لأعمال البيت والموازنة بين شغل البيت والاهتمام بالأبناء.
المحور الخامس: أهمية دور الأب. الصبي بالتأكيد يرى قدوته والده ويتأثر به كثيرا، ولكن للأسف دائما ما يكون الآباء مشغولون عنهم، ويروا أن التربية من اختصاص الأمهات، كما أنهم يصعب عليهم التعامل بالحب مع أبنائهم بسبب ضغوط العمل. فهناك عدة طرق ممكن أن تساعد في تفعيل دور الأب. أولا، اللعب مع الصبي. اخرج معه، مارسوا الرياضة سويا، شاركه ألعابه التي يحبها. ثانيا، الحب بالأفعال، النظرة الدافئة، اللمسة اللطيفة، الهدية، الحضن. حتى لو لم يكن هناك تعبير بالكلام، ستصل الرسالة إلى الصبي، والتي ستكون مفتاح للحوار معك في مشاكله، وستجعل هناك صداقة تستمر طوال الحياة. ثالثا، المصادقة على مشاعر الطفل. فمثلا إذا فقد صديق وكان حزينا، لابد من مواساته ومبادلته مشاعره الحزينة، وإياك أن تقول مثلا: هذا أمر تافه، لا يحتاج كل هذا الحزن وستجد أصدقاء آخرين. رابعا، ادعم دور الأم في التربية. بعض الآباء للأسف عندما يبحث الصبي عن حضن أمه يقوم بلومه وتذكيره بأنك رجل ولست فتاة، والواجب أن تدعم ذلك الموقف، ودائما ما تظهر احترامك لأمه حتى إذا اختلفتم في الرأي. إياك أن تنتقد والدته أمامه، فسيكون لذلك أثر بأن يتعلم الصبي احترام زوجته مستقبلا. الأبناء هبة من الله عز وجل، مسؤولون عنها عند لقاء الله تعالى. تأكدا أيها الوالدين، طالما رزقتم بالذرية فتربيتكم لهم أمانة في أعناقكم. لا تنسونا من دعمكم للقناة بالاشتراك وعمل لايك للمقطع ومشاركته للغير. دمتم أنتم وأبناؤكم في حفظ الله ورعايته. في أمان الله. Useful animation.